السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعيني. اليوم راح نسوي إن شاء الله الملصقات تبغينها على اللابتوب أو مثلا على كوب اللي تشتهين. نحتاج ورق ستيكر زي ما انتم شايفين، هذا موجود في مكتبة جرير. طبعا هو 10 حبات، تقريبا سعره 100 ريال. لو تلاحظون من هذا الجهة ستيكر واضح يعني، ومع الجهة الثانية راح يكون مطفي. وكذا بعد ما جهزنا أغراضنا راح نكتب على جوجل ستيكر PNG. عاد تبغين انتي تمبلر أو أي برنامج تحبينه. راح ندخل الرابط، ندور الصورة اللي تعجبنا. أنا بالنسبة لي عجبتني هذه الصورة، راح أحفظها على الديسكتوب. عاد أنتم يعني تطبقوها على أي صورة تعجبكم. وبعد كذا راح ندخل على تطبيق أو برنامج، راح أحط لكم رابط أسفل الفيديو. هذا موقع مانكي. طبعا أنا بحثت على صورة جهازي وحطيتها، واجهته يعني. فايدة من تطبيق مانكي أو الموقع حق مانكي إنه تحطين الصور أو الستيكرات اللي أنت عجبتك، تضيفينها على سطح جهازك وتشوفين مناسبة أو لا. بعد كذا راح ندخل على تطبيق الوورد ونسوي جدول ونحط فيه الصور. بالنسبة للطابعة أنا طابعتي مو ليزر، طابعة عادية. طبعتها على الورق العادي ما طلع حلو لأنه أساسا ما نقدر نلزقه على الكمبيوتر، فأخذت الورق هذا حق ستيكر وطلع ضابط والله. راح تشوفون نهاية المقطع إنه بعد ما لزقته كذا كيف يطلعون حلوين. هنا قصقصت الصور، وقبل لا ألزقها صفيتها وقعدت أشوف يعني إذا شكلها مرتب وكذا حلو عشان أعتمد هذا الشكل أو لا. وهنا بس عجبني الشكل والترتيب، قررت إني خلاص ألزقهم. في معلومة نسيت أقولها، بس تطبعين الصور لازم تخلينها تقريبا 5 دقايق تجف عشان ما يصير الألوان. هنا مرة عجبتني وخلاص أنا راضية عن النتيجة. وختاما شكرا على المشاهدة، ولا تنسون تسوون لايك، تشتركون وتفعلون زر التنبيهات.